الحمد لله، هذه المرة الثالثة كمجموعة رحال وكنادي رحال لكرة القدم اللي كانوا وقفوا بجنب البطل العالمي كريم بوستة في هذا التحدي الجديد. فكان قام ب رحله ديال الدار البيضاء مكه، وقام بمناسك الحج، وقام برحله ديال امستردام دكار واللي وفقوا الله فيهم. ودابا كاين تحدي كبير وكبير جدا، لان 16,000 كيلومتر، وبالنسبة للسن ديالو على الدراجة الهوائية ماشي بالشيء السهل. ولكن الحمد لله حنا نتابعوه يوميا ونتمناوه يمشي سالم ويجي غانم. وهو دائما كيمثل الشباب والشيوخ المغاربة وكيشجعهم على الرياضه، وكيحمل دائما الراية الوطنية وكيمثل المغرب احسن تمثيل. فنتمناو ليه التوفيق ان شاء الله في هذه الرحلة ديالو اللي ما غاديش تكون هينة واللي غادي تدوم اكثر من 7 شهور وفي مواسم مختلفه، صيف وشتاء وربيع. فكنتمناو ليه التوفيق وكنشكروا جميع الناس اللي وقفوا معاه وعاونوه باش يدير هذه الرحلة اللي كتعتبر تحدي وتحدي كبير. السلام عليكم، كريم موستا. اليوم 7 فبراير، غادي نمشي دابا من الجامع الحسن الثاني حتى لبيكين. غادي نعمل 16 دولة و 8 شهور ديال الطرق. البلدان اللي غادي نعمل، غادي ندير المغرب، اسبانيا، فرنسا، طاليان، Slovénie، la Serbie، la Croatie، la Bulgarie، la Grèce، la Turquie، la Géorgie، d'Azerbaïdjan، Kazakhstan، Ouzbékistan، Tadjikistan، Kirghizistan و la Chine. 15,000 كيلومتر، غادي تكون طريق طويلة ان شاء الله ونكمل. وكنشكر الناس اللي عاونوني في هذه الرحله، اول مع ذاك العائله، ال groupe رحال والعائلة السلامي، منهم الحاج عبد الواحد، هو اللي ديما معايا معاه في التليفون، غادي نبقى المعلقة معاه حتى لتما. وكنشكر تي سي جي سي، ام دي زي اس، ايمولاب، groupe Le Matin، وكنشكر جميع الناس اللي عاونوني من بعيد حتى القريب. وواحد الجمعية حتى هي جمعية الصين، معلقه بينا بين الصين والمغرب، حتى هي عاونتني مع الدكتور خالد، راه هو اللي عاونني باش ناخذ الفيزا ديال الدبلوماسية ديال la Chine، وغادي يتسناوني تما. وكنشكر جميع الناس، الصحفاء والناس اللي عاوناني. او واحد اللي ما خصنيش ننساش، اللي عاوني في كل شيء، هي مدام ديالي، المراة تاعي، مدام موستا، هي اللي كتعرف، هي اللي معاوناني تقريبا هذه سنين، تدرت خمسة المرات الارضيه، كون ما كانتش هي ما نديرش هذا الشيء. وكنشكر جميع الناس اللي بغا يتبعوني، راه يتبعوني في les réseaux sociaux، في تيك توك، في الفيسبوك، في كل شيء. راني غادي نلوح كل نهار اش غندير. وكنشكركم، والدعوة تاعكم راه مهمة بزاف، هي تعاوني ان شاء الله حتى الحق. يلا، السلام عليكم. السلام، الله يديك على خير. صلوا على.